السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد إن شاء الله هيكون مفيد. أتحداكي بعد الفيديو ده إنك ترمي أي إزازة فاضية عندك، هنستغلها بقى ونعمل بيها حاجات منظمة لبيتنا لمطبخنا بأفكار جميلة جدا. تابعيني لآخر الفيديو إن شاء الله عشان تستفادي بجميع الأفكار. بس دعميني بلايك ونشوف أول فكرة معانا. هنجيب إزازة فاضية زي ما انتوا شايفين بالشكل ده، وهناخد جزء بسيط خالص منها، وبالمقص بتاعنا هنقصقص يعني قطع صغيرة جدا. انا عايزاها يعني تبقى زي الفتافيت بالشكل اللي انتوا هتشوفوه ده. صلوا على النبي في الكومنتات عشان نكسب حسنات. صلوا على الحبيب قلبك يطيب. ما تنسوش يا جماعة تصلوا على الحبيب كده المصطفى في الكومنتات يا جماعة. زي ما انتوا شايفين القصاقيص اللي انا عملتها من الازازة البلاستيكية، وهنشوف هنعمل بيها ايه. عندك بقى اي حاجة اتكسرت او اتخلعت زي ما انتوا شايفين، مقور ايديه اتخلعت، اي حاجة بقى ايديها خلاص مش هنرميها طبعا، وهنستفاد بيها وهنرجعها جديدة زي الاول. زي ما انت شايفة انا بعبي كده الايد المخلوعة. لو مقور عندك، سكينة، يعني اي حاجة باظت وايديها اتخلعت هنرجعها زي الاول واحسن. زي ما انت شايفة بناخد القصاصات او القصاقيص الصغيرة بتاعة الازازة البلاستيك وبحاول ادخلها في الخروم زي ما انتوا شايفين. عايزاكم تقولولي من انهي بلد بتتابعوني، تكتبولي في الكومنتات وتقولولي انهي فكرة ان شاء الله عجبتكم. زي ما انتوا شايفين كده جيت على العين بوتاجاز ولحتها زي ما انتوا شايفين، وبسخنها بس يعني طبعا السلاح او الحتة الحديد ديت هنسخنها كويس جدا. لازم تسخن يعني كويس عشان البلاستيك اللي جوه يسيح. زي ما انت شايفة بحاول بقى اسخنها خالص كده، وهحطها واضغط وهثبت ايدي كده لمدة يعني 5 دقايق. وهاخد برضو صفاية الزيت اللي انتوا شايفين اللي طبعا بستخدمها وانا بقلي البطاطس، وفي نفس الطريقة اسخنها كويس جدا وهدخلها كده، وهترجع بقى زي الاول واحسن. زي ما انتوا شايفين ادي بقى منظرها طلعت جديدة، رجعت جديدة. طبعا بنوفر فلوسنا في الغلاء ده وما بنرميش حاجة، وبنحاول نصلح كل حاجة عندنا. هنشوف الفكرة اللي بعد كده. عندي ازازة بالمنظر ده هفتحها شق طولي تمام بالسكينة كده. انا بسخن السكينة عشان تبقى سهلة عليا، وافتح على طول كده بتتفتح معايا بالمنظر ده. دي هنستخدمها في هنستخدمها منظم تمام لأي بقى أدوات عندي كهربائية، مفك، مفتاح أنبوبة زي ما انت شايفة، وبحتفظ بيها بالمنظر ده طبعا عشان أي حاجة تتوه مني أو كده هوت. دي بتحافظ طبعا على الأدوات بتاعتي، والفكرة دي جميلة جدا. وتعالوا نشوف الفكرة اللي بعد كده. هنجيب برضو إزازة بالمنظر ده، هقسمها برضو بالسكينة. طبعا زي ما بقولك اسهل حاجة انك تسخني السكينة بتتقطع معاكي بكل سهولة. هاخد الجزء اللي من تحت زي ما انتوا شايفين، وطبعا بالمقص عشان برضو بتتقص معايا بسرعة. زي ما انت شايفة انا عندي بقى شراب قديم، اي شراب عندك فردته ضايعة قديمة عندك هاتيها بقى ولبسي بيها الازازة بالمنظر اللي انت شايفاه ده كده عملنا احلى منظم معانا. هنستخدمه بقى في لو عندك شواحن موبايلات بتوه منك ممكن تحطيها جواها. ممكن تستخدميها برضو زي ما هوريكي في الفيديو. معالق عندك، سكاكين، زي ما انت شايفة، مقصات، كل حاجة بحطها فيها. ممكن برضو بستخدمها بحط فيها ادوات المكياج بتاعي وبحطها على السراحة بتاعتي. ده برضو حلو قوي
منظم روعة. ممكن برضو هوريكي فكرة تانية، باخدها كده اي موبايل عندي بيتوه مني، فبالطريقة ده بيحافظ على الموبايلات بتاعتي، ان في اي وقت بعوزها بلاقيها. بعد ما اخلص حتى بالليل كده بحط الموبايلات بتاعتي، النضارة، اي اقلام ممكن تستخدميها كمقلمة برضو، تحطي الاقلام بتاعتك. وبرضو على المكتبة دي حلوة جدا. يعني ايه رأيك في الافكار دي؟ ان شاء الله الافكار دي تعجبك، وتعالي برضو لسه معانا افكار كتيرة جدا، مش هترمي ولا ازازة بعد كده. خدت جزء من الازازة زي ما انت شايفة، الجزء اللي في النص ده هستخدمها في ايه؟ لو ما عندكيش قطاعة تعملي بسكوتات، تقطعي بسكوتات، ماشي، لأي معجنات بتقطعيها بالمنظر ده، بتبقى ايه، قطاعة جميلة جدا. هنوفر فلوسنا برضو، وبحاجة زي كده بسيطة بتستخدميها كقطاعة للبسكوتات. تعالي نشوف الفكرة اللي بعد كده. عندي الإزازة بتاعتي بالطريقة دي برضو، هنقطعها أو نقصها بالمنظر ده. أنا عايزة الجزء اللي من عند رقبة الإزازة، أيوة الجزء ده بقى ممكن تجيبي مكوة بتسخنيها على النار، وبتيجي بقى الناحية دي عشان ما تعورش حد. بعد كده بتمشيها كده على المكوة دي. بنستخدمها لو في رحلة او في اي ظرف عندك كده، في قطر، في مواصلات، مش لاقية كوباية، ماشي، ممكن ناخد الفكرة دي لأطفالنا، بنستخدمها كده نشرب فيها المية زي ما انت شايفة، بتبقى شكلها كده زي الكيس. حلوة جدا برضو الفكرة دي زي ما انت شايفة شكلها كده. عملناها ككاس او كوباية كده نستخدمها، حلوة جدا لو في الرحلات. نشوف حاجة تانية برضو. عندنا الازازة بتاعتنا زي ما انت شايفة، دي ازازة زيت. انا عايزة الجزء اللي من قدام اللي انت شايفاه زي ما انت شايفة، ايوه انا عايزة الجزء ده. وهنشوف هنعمل بيه ايه. هنقطع الجزء طبعا اللي قدام ده بس بالسكينة. ادي خدت الجزء اللي انا عايزاه، وهجيب بقى اي كيس بلاستيك، بس يا ريت بقى الكيس دوت يكون يعني من نوع التقيل او الجامد شوية عشان يستحمل معانا. هنقسمه على شكل مثلث. اكيد كده عرفتوا انا هعمل ايه بالظبط. جبت سكينة كده زي ما انتم شايفين، وسيحتها سخنتها على النار، وهلحم النص بتاع الكيس زي ما انتم شايفين. لو وصلتوا لغاية هنا يا جماعة ما تنسوش يا حبايب قلبي تعملوا اللايك والاشتراك. زي ما انت شايفة انا قصيت الجزء اللي انا مش عايزاه، وهخلي الجزء اللي انا محتاجاه. ده بقى على شكل قرطاس زي ما انت شايفة. بعد كده هدخل الجزء الاولاني اللي انت شايفين زي ما انتوا شايفين كده، رقبة الازازة، وبعد كده هدخل الجزء الابيض اللي انتوا شايفين. بتنيها بقى كويس زي ما انتوا شايفين. وبعد كده هحط بقى هقفلها ببقية الغطا الازازة بالشكل ده كده. انا عملت كيس حلواني تزوقي بيه بقى التورتات بتاعتك، الكريم شانتيه طبعا، وتزوقي اي حاجة تعملي منه بلح الشام، حاجة جميلة اوي زي ما انتوا شايفين كده. وهزوق بيه اي حلويات عندي. تعالي بقى نشوف الفكرة اللي بعد كده. عندي ازازة هقصها بالطول، واقص الحتة اللي من قدام دي اللي عندي رقبة الازازة دي مش عايزاها، بقت بالمنظر ده. انا فتحتها تمام، واحاول بس هتنيها الجزء اللي في النص كده زي ما انتوا شايفين. دي هتنفعني في دي عملتها منظم جميل جدا لدرج المطبخ عندي.
لو عندك شايفة منظر الدرج عامل ازاي، بيبقى مبهدل مش منظم ولا مرتب. لا، بالفكرة دي هننظم بقى ونرتب الادراج بتاعتنا. هتستعملي بقى 1 2 3 زي ما انت عايزة، وهترصي بقى الشوك وحدها، السكاكين وحدها. انا بس بوريكي الفكرة، وايه انت تعملي بقى، تنفذي، عايزة تعملي منها 2 3 منظم جميل للدرج بتاعنا بتاع المطبخ. يا رب كده يكون الفكرة بتاعتي عجبتكم، ويلا نشوف بقية افكارنا. زي ما انت شايفة انا بوريكي بس المنظر صراحة تحفة وجميل جدا. عندي ازازة بقى صغيرة من الازايز دي، مش هنرميها وهنستخدمها منظم جميل جدا. تعالي نشوفه هنعمل بيها ايه. هنقطع الازازة زي ما انتوا شايفين، هنفصلها. انا عايزة برضو الجزء يعني هاخد جزئين، محتاجة الجزئين بتاع الازازة، الجزء ده والجزء ده هنستخدمه لو عندنا بكر خيط، ابر بتوه عننا. زي ما انتوا شايفين عملتها منظم جميل جدا. ممكن برضو تستخدمي لو في ازازة كبيرة، ممكن تستخدميها تحطي فيها مناديل ورق، وتحطي فيها ليمون، تحطي فيها الثوم المقشر، وتحطيها في التلاجة. برضو حاجة حلوة قوي. يعني افكار كتيرة من الازايز دي ما ترميهاش، وهنعمل منها حاجات كتيرة جدا. زي ما انت شايفة برضو جبت ازازة كانت مقصوصة عندي، وكنت عاملة خلطة بقى حلوة جدا. لو عايزة الخلطة ديت اكتبي لي في الكومنتات، وايه هسيبها لك في رابط. دي خلطة جميلة كنت عاملاها للتشققات بتاع القدمين والكوع والركب، وبتاعت الالتهابات، بتعالج الالتهابات، جميلة جدا. كنت عاملاها في فيديو، ان شاء الله هسيب لكم الفيديو دوت في رابط مثبت ان شاء الله، في تعليق مثبت، اضغطي عليه وهتشوفي الفيديو باذن الله. دي بحتفظ بيها كده في التلاجة زي ما انا عايزة. تعالي بقى نشوف فكرة بعد كده. عندي ازازة بالمنظر ده، برضو خدت الجزء اللي من تحت، هقصها من الجناب زي ما انت شايفة. هنقصها الاتنين قصاد بعض، الجزء ده والجزء ده زي ما انت شايفة. وبعد كده طبعا هقص الزوايد اللي عندي دي. انا عملت منها حامل للموبايل روعة جدا. هتحطيه في المطبخ كده وانت بتتفرجي على وصفة ولا حاجة في المطبخ، بتحطيه على الترابيزة كده في اي مكان بتحبيه. زي ما انت شايفة حامل للموبايل جميل جدا من الازازة. انا عندي عشان معتمدة الفكرة دي، فانا عاملة قبل كده عندي في البيت الفكرة دي، حامل الموبايل حلوة جدا. ان شاء الله تكون عجبتكم. يلا نشوف بعد كده بقية افكارنا. عندي كده ازازة قسمتها نصين طبعا، وعندي اي بطاطس عندي كده بستخدمها كحافظة للمأكولات. يعني هجيب البطاطس لو انا بقى مش فاضية، او يعني انا بشتغل ومش فاضية وعايزة الاكل يكون عندي موجود يعني في التلاجة. تمام، انا بجيب البطاطس بالمنظر ده وبحط لها مية، بس ما بحط لهاش ملح. الملح بيدبل البطاطس يا بنات. زي ما هي زي ما انتوا شايفين بقطعها كده وبحتفظ بيها في التلاجة. وقت ما اكون عايزاها بقى بشطفها او بغسلها بالمية واروح قليها على طول. اخر فكرة معانا يا حبايبي، عندي الازازة كده او عندي صابون انا بعبيه، فما عنديش مثلا قمع، بتصرف وبعمل الفكرة دي. باخد بقى الجزء الاولاني ده بتاع الازازة اللي من فوق وبستخدمه كقمع، بعبي بقى بيه الصابون ما بيتدلقش مني. يعني فكرة جميلة جدا زي ما انتوا شايفين. يا رب كده الافكار كلها تكون عجبتكم. اكتبوا لي بقى في الكومنتات انهي فكرة عجبتكم،
وانتظروني إن شاء الله فيديو جديد. كان معاكم يوميات قرنفلة وأفكارها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.